يمكن ما في كثير مصورات شارع في الأردن لأنه الموضوع شوي بيحتاج جرأة، جرأة إنك تكسر حاجز الخوف قدام الشخص اللي قاعد عم بيتصور، جرأة إنك تفتح معه موضوع تتعرف عليه عشان يقبل إنك تاخذ هاي الصورة.